السلام عليكم أحبائي ومتابعيني الكرام، مساء الورد عليكم جميعا. أنا دلوقتي عايز أقدم لكم وصفات كتيرة قوي للخبز والعيش والسمون عشان نستمتع بالدايت بتاعنا. النهاردة هعمل لكم وجبة خبز بمواصفات بسيطة جدا. أول حاجة كوباية جوز هند، كوباية دي بذور الكتان، ومعلقة كبيرة سيليوم هاسك، ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، ومعلقة صغيرة بيكربونات الصوديوم. بستخدم الملح ده اللي هو دكتور سولت، وممكن يعني مكانه ممكن نستخدم اي نوع ملح تاني يكون صحي. هنحتاج 3 بيضات، معلقة كبيرة خل تفاح، وكوباية كبيرة مية مغلية، يعني لازم تبقى مية سخنة جدا. وهنعرف ليه سخنة، عشان بذور السيليوم او السيليوم هاسك لازم محتاج مية سخنة. هنجيب العجانة بتاعتنا وبتبقى عميقة، بنحط كل فيها المكونات الجافة مع بعض ونبدأ ندمجهم واحدة واحدة. مهم قوي عندي لما أدمج المكونات الجافة لازم يعني ما يبقاش فيه أي حاجة يعني مش مندمجة مع التانية، لأن السيليوم هاسك مجرد ما ينزل عليه المية الجافة هيعمل كتل. فمهم قوي إن كل المكونات دي نخلطها مع بعض بشكل مظبوط. الوصفة دي محتاجة مننا صبر شوية، لأن هتاخد وقت في العجن، هتاخد وقت في التجهيز، ولكن النتيجة حاجة جميلة قوي زي أول صورة انت شفتوها. الرغيف العيش نفسه أو الصمون اللي طالع أو الصمولي أو زي ما بتسموه العيش الفينو أو الباجت، أي اسم انتوا هتسموه من الأسامي دي، هتلاقوا النتيجة تفرح بجد. هنضيف الحاجات السايلة بعد كده، كل المكونات السايلة، ونخلط مع بعض بهدوء كده لغاية ما يشرب البيض. يعني أهم حاجة يشرب البيض بتاعه. طبعا مع البيض أنا ضفت معاه خل التفاح العضوي. ودلوقتي نضيف المية السخنة نص الكمية الأول، ونضرب بالعجانة عشان نخلط المحتويات دي مع بعض. بعد ما يندمج في الأول كده نبدأ نضيف بقية كمية المية السخنة، ونعجن باستمرار لغاية ما يتكون عندي القوام العجين، قوام القمح. لما نيجي نعمله رغيف كده بيبقى له قوام عجينة كده ستيكي. هنجربها دلوقتي وهوريكم شكلها ازاي، بس لما نوصل ل التكشر او الملمس اللي احنا محتاجينه. الموضوع هياخد وقت شوية، نصبر عليها ما نستعجلش. شايفين هو كده تقريبا خلاص. تعال نجربها. شايفين القوام ده اللي هو متماسك عامل زي اللبانة او العلكة، او يعني خلاص قرب انه يبقى يتجمع على بعض بسهولة. نلمه بايدينا كده ونعمله كورة كبيرة، ونبدأ نقطعه قطع صغيرة عشان نجهز الخبز بتاعنا. يلا بينا نجهز صينية التيفال بتاعتنا. طبعا هنرص فيها الحاجة بدون ما نحط سمنة ولا زبدة ولا أي حاجة، بس صينية تيفال نظيفة مفيش فيها أي حاجة. ونقطع الدايرة الكبيرة قطع صغيرة. هناخد واحدة كده نعملها في اليد، نفردها أيوة زي الرغيف الصامولي أو الصمون، حسب بلدك أنت بتسميه إيه، مفيش مشكلة. المهم هو الحجم ده قد كف اليد، وما يبقاش غليظ، يعني يبقى منفوخ حاجة بسيطة. تمام كده. شوفوا حجمه ازاي داخل الصينية، يعني يدوب رغيف. الرغيف الواحد ده بيكفي فرد على فكرة يعني. شوفوا لازم طبعا الحركة دي نقطعه بالسكينة لغاية النص، يعني ما نخليش السكينة تلمس الأرضية، لغاية النص. ده يقلل كمية الهواء اللي جواه، فبالتالي تلاقوه خلاص بقى خبز يعني مش. ونكمل بقية العجينة بتاعتنا بنفس الطريقة. عملت 3 دلوقتي يعني اهو صغيرين، بقى عندي حتة كبيرة كده ممكن اعمل بيها رغيف اكبر منهم. تعال نعملها واوريكم ازاي. ممكن ناخد من ده زي العيش الباجت كده ونقطعه شرايح يعني لما يطلع. يلا نحطه مع زمايله. شايفين حجمه اكبر ازاي من الباقي. ندخله الفرن لمدة
45 دقيقة. طبعا نتابع اللي الفرن عنده، شوف شكل الرغيف، اللي الفرن عنده يبقى سخن اكتر ممكن نص ساعة. فاحنا نتابع لغاية ما اللون بتاعه يبقى زي ما انتوا شايفينه كده، شايفين متماسك وقوامه جدا جدا يفتح النفس. نسيبه بس يبرد كده ربع ساعة ولا حاجة عشان نقدر نقطعه. طبعا تقطيعه وهو لسه طري هيتفرفت مننا او يبقى مش متماسك، ولكن نسيبه ينشف ونجيب البرانشة بتاعتنا نحط عليها رغيف عشان الفتافيت اللي بتنزل ما تبهدل لناش البيت. طبعا محتاجين سكينة زي كده تبقى مشنشرة عشان نقدر واحنا بنقطع يتقطع الرغيف كويس معانا. يلا نجرب ونقول بسم الله. يلا نشوف من جوه عامل ازاي. ما شاء الله. الله. يلا نكمل بقية الرغيف ونفرجكم على شكله عامل ازاي دلوقتي. طبعا ده محتاج مننا يعني ان احنا نشغل مخنا في ان نستمتع شايفين شكله عامل ازاي، اسفنجي وحلو ومش معجن من جوه. ده المهم، ان الرغيف بتاعي ممكن اعمله برضو زي كده سندوتشات. يعني لو اعمل بيه سندوتش بيض، سندوتش جبنه بالقشطه، كل الافكار اللي عندك بقى، مربى، كل الحاجات. طبعا مربى الفراوله انا عامل بيها حلقه قبل كده، اللي حابب يبص عليها برضو موجوده في القناه. تعالوا نجهز السندوتشات بتاعتنا ونشوف شكلها عامل ازاي. طبعا افكار كتيره زي ما انت بتحب. جهز لنفسك السندوتش بتاعك. مش بفرض يعني فكره، ولكن اللي انت شايفه قدامك ده او اللي انت شايفاه ده وجبه كامله. لو اكلت السندوتش ده مطلوب تشرب وراه ميه كتير، لان السيليوم بيملى المعده. فبالتالي لما نيجي ناكل بعد الوجبه دي هتلاقوا الاكل تقيل جدا، ولكن يفضل نشرب ميه لانه بيتنفش وبيبقى عباره عن الياف كتيره جدا في المعده، فبتقعد فتره كبيره جدا حاسس بالامتلاء. ده شكل السندوتش طبعا بعد ما خلصناه. اتمنى ان انتوا تكونوا سعداء بالمحتوى اللي بنقدمه. عشان كده يا ريت لو تكرمتم يعني تحاولوا قدر الامكان تدلوا على الخير. يعني اي حد من حبايبكم واصدقائكم عنده مشاكل صحية، دلوه على القناة يستفيد ويشترك، وبرضه في نفس الوقت نقدر نقدم له فكرة جديدة. ما تنسوش اللي ما اشتركش يشترك، واللي عنده اي معلومة يا ريت يبعت لنا عشان نقدر نقدم كل جديد. اتمنى لكم دايما استمتاع معايا في القناة، ودعمكم دائما هو اللي بيخلينا نقدم كل جديد. اشوفكم على خير، والسلام عليكم.